في عندي سؤال بعد لهلا ما صار، بس انا حاتكلم فيه، اذا بتحب تجاوب بتحب، اذا لا يمكن تتحفظ عليه لانه بعد ما صار. Okay. انت كرامي قلت انا فايت كرمال الشهرة، عجبني جوابك كثير حلو، وقلت اذا بلاقي الحب ليش لا، ولكن هل انت كنت جدي مع اسراء ولا عم تلعب معها؟ جدي. جدي. خلينا نتكلم، اذا جدي خلينا نتكلم بموضوع هو صار بقلب ال program وما بعرف اذا انتبهوا له العالم على الشاشات. بالمطبخ اذا اجتك اسراء، متذكر قالت لك اسراء، قالت لك هل انت عم تعمل show معي ولا لا؟ مزبوط تتذكر؟ Okay. انت قلت لها لا. Okay. ولكن بالحلقات القادمه، هلا ممنوع اتكلم عن هذا الشيء انا، ولكن بس عم اقول لك، بس هيك عم فرجي انه لما بتفوت بنت تانية، ما حاذكر الاسم هلا، بنشوف انه اسراء بتنهار، بيصير عندها انهيار، وبتشوف انه ما كنت جدي معها، بتكون مع بنت تانية. مزبوط هذا الشيء ولا لا؟ Okay، اول شيء الحلقه اللي قاعدين بالمطبخ انا واسراء، كنا قبلها بليله بالليل كنت انا وياه عم بحكي بنفس المكان بالطاوله. قلت لها اسراء انت شو براسك هلا؟ هل serious ولا لا؟ لحتى اعرف انا كيف بدي اتصرف وما بدي اظلم البنت اللي معي، عم تفهم؟ انت شو شعورك هلا؟ قالت لي انا serious وانا شعوري هيك. بكره سالتني، حكينا بالموضوع، قالت لي انه انت ليش فكرت بهالموضوع؟ قلت لها بدي اتاكد، وسالتني انت كيف شعورك اتجاهي؟ فانا حلفت وقلت لها انا وقتها serious شعوري مع بعض، كنا بعلاقه وكان كل شيء منيح. رح يصير مشكل مثل كل حدا بيتعرف على حدا، فين يكفوا مع بعض، فين بيتخانقوا، بيصير مشكل، فاهم شو؟ نعم. فصار مشكل. الاداره لعبت بهالموضوع شوي، مش direct on direct يعني، رح شوفوا الحلقات. Okay. Okay. ما اجتنا وخبرتنا قصص اعملوا هيك، بس okay. عم تعمل بطريقه on direct يعني لحتى تخانقنا مع بعض، فهم؟ نعم. فرح تصير قصص يعني، والقصص هيدي نحكي فيها بس لينعرض الحلقات. الحلقات، لانه بصير في انهيار يعني، حتى نتكلم حقيقه يعني. طيب خليني الجمهور كمان يتشوق، خلي الجمهور يتشوق شو حيصير. طيب.